صراحة أنا ماني الشاعر، أنا فقط عندي تعليق على تعليق وتو في هذا المجال الجود. في شيء شعري فصيح وفي شيء شعبي، واضح كده. في السبعينات أعتقد ذات أو نهاية السبعينات كانت موريتانيا فيها نوعين من النعايل، نعايل الداخلة بالفوقية ونعايل بيير كاردين بالفين. إذا عاد هونش من الشوابين عصريان هذا يقعد يعرفوا بيير كاردين الدكتور دريس مذكره بالفين وداخله بالفوقية. وفي شاعر طريف وظريف مولي موريتاني عندي عنه كان لابس نعايل ما هو معرات حتى بالفوقية نعايل من الداخل، وعنده قصيدة طويلة أنا ما نعرفها واجعة. قال بعد كنت نعرفها، قال أنا دقدق راسي لضابط منها بعد فاخرها. مررنا أمام برق أمامنا كما خاف وهي تحدثني أمر الكهيلة والكهلي، فطنت لها ترنو لرجلي ويحها مقطبة والوجه ينطق بالهول. سريعا توارت بين برق أمامنا كمن خاف من ذئب رديء أو من قتلي. تحيرت لم أدري لماذا كذا صارت سريعة أجوذا من الفعل. أرى السر، المهم إذا هو اللي يقول أرى السر في العينين حين أحيلتا لرجلي، لا شك أن السر في النعل. لح الله نعل الألف قد حال بيننا، ولو كان بالألفين أصبحت كالبعل. فإن يكن معنى المرء في شكل نعله فأولى به يمشي على رأسي للرجل. أم قد الفصل قد النعايل مولي نفس الشيء. واحد عنده نعالته وانقطعت في مرصد كابيتال، هذا الحسانية انقطعت عليه قدام المرصى وأظهر عليها الشمس تدرسل وياسر ماشي عليها، والحال كان اللي متبرك حتى. وعاد هي خاطب عادته يقول لها قاف، قال لها قطعت كلمة بعصة وتسية ذا قاعص لأن فيك غير قطيعك المرصى الصيدة ما هو زين عليه. قالت له هي، قال له قطعت كلمة بعصة وتسية ذا قاعص لأن فيك غير قطيعك المرصى الصيدة ما هو زين عليه. قالت له قطعتي هاي فاقعتك وتبع ريسي زاد مغنيك لنوبة أنا صابرتك ما قاطعني يكون تشربيك. قال لها اللي يعطيك جلس شوي، اللي يعطيك من الوضع قلت اللي ما هو جاري فيك لا تعلميني بالقطع اللي عاد كان بين يديك. قالت له الحد اللي يقدر يرضك انا كاني اللي يحظيك الحد اللي فيه الفضل وانت تعرفه ما هي فيك. قال لها خلي عنك كثرة الاخبار اللي مولانا جرى فيك حتى لا دبر لك مسمار يقدروه يدقوا فيك. قالت له انا اكب لك وكل مير والله يا ابوي يدقوا فيك. كان نص ساعه مسامير ونص ساعه اخر ما يعني. السلام عليكم ورحمه الله.